محمدا صلى الله عليه وسلم والدنيا فوضى، فالكثير من الناس عبد الشجر والحجر، وانتشرت بينهم الفواحش، وساد الظلم والبغي والقتل، وأهدرت الحقوق. ومن ثم كانت بعثته صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، شملت المسلم وغير المسلم، العربي والعجمي، والكبير والصغير، والرجل والمرأة، والحيوان والجماد. فأخونا محمد صادق التانيواني يقدم بين أيدينا الخطبة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الحمد لله الذي قال في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، حضرة رئيس الحفل المبجل، وحضرات الحكم، والضيوف الأجلاء، وإخوة الأعزاء، أريد أن ألقي أمامكم بهذه المناسبة السارة المباركة الميمونة خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الإخوة، لقد تغيرت الدنيا بعد بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، كما يتغير الطقس تغير اتباع الناس، وأشرقت القلوب بنور ربها، وعم الإقبال على الله، وانتعشت القلوب الخاوية الحامدة بحرارة الإيمان وقوة الحنان. استضاءت العقول بنور جديد، وخرجت الإنسانية أفواجا تطلب الطريق الصحيح ومحلها الرفيع، وتحن إلى مكانتها السامقة العالية. صدق الشيخ أبو الحسن علي الحسن الندوي رحمه الله تعالى: إن الفترة قبل البعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانت من أشد الفترات التي مرت بها الإنسانية ظلاما وانحطاطا، ومن أعد أدوار التاريخ دينا وخلقا. كانت الإنسانية تعاني فوضى عارمة في سائر شؤون حياتها، وكانت الجاهلية بأنواعها وألوانها مهيمنة على العقائد والأفكار والتصورات والنفوس. أيها السادة، فبالجملة لم تكن على ظهر الأرض أمة صالحة المزاج، ولا مجتمع قائم على أساس الأخلاق والفضيلة، ولا حكومة مؤسسة على أساس العدل والرحمة، ولا قيادة مبنية على العلم والحكمة، ولا دين صحيح مأثور عن الأنبياء. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. في هذا الوضع المظلم انبثق نور الحق، وطلع الصبح الصادق، فبعث خاتم الأنبياء محمد بن عبد الله الأمين رحمة للعالمين، ومنقذا للبشرية، وهاديا للإنسانية، ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه، وسراجا منيرا. فأنقذ الإنسانية من هاوية الدمار والهلاك، ومن حديد الذلة والهوان، إلى قمة الصلاح والبناء والعز والشرف. وأعطاه الله الكتاب السماوي الخالد القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فالرسول الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين على اختلاف أديانهم وأعراقهم، بل إن في تعاليم ما يؤكد على الرحمة للطيور والحيوانات وحشرات الأرض، وعلى تحريم الاعتداء عليها. وللرفق بالحيوان أمثلة كثيرة في السيرة النبوية. ودافع نبي الرحمة عن حقوق الإنسان، ذكرا كان أو أنثى، صغيرا كان أو كبيرا. ورفع نبي الرحمة من شأن الأخلاق في حياة الإنسان
فدعا إلى الأخلاق الكريمة مثل الصدق والوفاء والعفاف والعفة، ودعا إلى توثيق الروابط الاجتماعية من بر الوالدين وصلة الرحم، ونهى عن الأخلاق السيئة مثل الكذب والغدر والحسد والزنا وعقوق الوالدين. أيها الإخوة، وجاء النبي الرحمة بدين من عند الله وهو الإسلام، ولقد قدم للبشرية النموذج المتكامل في الأخوة بين بني البشر، فكلكم متساوون في أصل الخلقة والحقوق والواجبات. قال في حجة الوداع: يا أيها الناس، ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا لأسود على أحمر، إلا بالتقوى. أيها الإخوة الأفاضل، فالعالم المعاصر الذي يئن تحت وطأة من يحمل في جنبه قلبه كأنما قد من حجر، لا يعرف الحنان والرحمة، ولا يعرف معنى الحب والإيثار والأمن والسلام، بسبب الحضارة المادية التي لا تعرف رحمة ولا هوادة ولا رفقا ولا إيثارا. لا يقدر على إسعاده إلا المؤمنون المتبعون لتعاليم نبيهم، وهو نبي الرحمة الذي علم أتباعه أن يحملوا في جنوبهم قلوبا تفيض عنانا للبشر، ويجمعوا بين الرحمة والشدة والصلابة والرأفة. فبينما تراكم في ميدان الكفاح والجهاد فأنكم نار في حطب ليست لكم عاطفة ولا قلب، إذا بكم تراكم في الصلوات تحمل عيونكم وتغلي صدوركم كالمرجل، وتراكم يرقون للضعفاء والمساكين، كما كتب الشيخ أبو الحسن علي الحسن الندوي رحمه الله تعالى: فهم ينشدون بلسان الحال بيت عسان بن ثابت رضي الله عنه: وإني لحلو تعتريني مرارة، ولا يدعون السماحة والكرم والعفو والصفح حتى مع نبذ الأعداء، ولا يتركون الالتزام بالأخلاق العالية والسلوك الحسن في الحرب، فإن محمدا صلى الله عليه وسلم هو نبي الرحمة حقا، والرحمة هي سورة الإسلام، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أكتفي بهذه الكلمات المعدودة، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بارك الله تعالى فيه.